مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه. خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم صلى الله عليه. إذ قل داني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم صلى الله عليه. أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم صلى الله عليه. فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسمي صلى الله عليه. ومن يبع آجلا منه بعاجله يبل له الغبن في بيع وفي سلم صلى الله عليه. إن آت ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم صلى الله عليه. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم صلى الله عليه. إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم صلى الله عليه. حاشاه أن يحرم الراجي مكارم أو يرجع الجار منه غير محترم صلى الله عليه. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم صلى الله عليه. ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في أكمي صلى الله عليه. ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.